السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في فيديو جديد إن شاء الله تعالى. هذا الفيديو غيكون بالنسبة للمستوى أولى إعدادي. غنصح واحد الامتحان ديال الدورة الثانية، فرد رقم واحد، الدورة الثانية. بالنسبة للدروس اللي غيكونوا في هذا الامتحان هما ثلاثة دروس: لو سيركوي إلكتريك سامبل، الدارة الكهربائية بسيطة، لي كونديكتور إي لي زيزولون، الموصلات الكهربائية والعوازل الكهربائية، لو مونتاج اون سيغي لو مونتاج اون باراليل. الدرس الثالث هو التركيب على التوالي والتركيب على التوازي. متفقين؟ ضروري تكون هاد الدروس بثلاثة عارفهم مراجعهم، وبالتالي يمكن لك تفهم معنا التمارين اللي كاينة. إلا كنتي ما قارينهمش أو شي درس فاتو ما قاريش، تقدر تراجع المسائل ديالك ورجع تفرج في الفيديو من بعد. يلا ننطلق على بركة الله. التمرين رقم واحد كيكون عليه طبيعة الحال 8 نقاط. فوالا. السؤال رقم واحد: ريبون با فغي أو فو، أجيب بصحيح أو خطأ. Un générateur المولد est un élément électrique qui reçoit le courant électrique. المولد هو عنصر كهربائي أو جهاز كهربائي يستقبل تيار كهربائي. في نظركم هل المولد يستقبل أم ينتج تيار كهربائي؟ ينتج. الجواب غيكون فو. بيان نصحو هاد الفراز غنقولو ان جينيراتور ايت ان élément électrique qui fournit، ما نقولش كي غوسوا، نقولو كي فورني لو كورون إلكتريك. وبالتالي هاد الجملة راه خاطئة، نديرو فو. La deuxième phrase: la lampe est un dipôle électrique. المصباح هو ثنائي قطب. شنو هو الثنائي القطب؟ هو كل جهاز له مربطين. هل المصباح له مربطين؟ نعم له مربطين. إذن المصباح هو ثنائي قطب. La lampe est un dipôle parce que elle contient deux bornes. Donc la réponse est vraie. La troisième phrase: toutes les matériaux conduisent le courant électrique. جميع المواد توصل، هي موصلة التيار الكهربائي. طبيعة الحال خطأ. كاين المواد الموصلة كنسميوها لي كونديكتور إلكتريك، كاين المواد عازلة التيار الكهربائي للكهرباء. وبالتالي كنقولو مواد عازلة، يعني لي ماتيريون isolants électriques, les isolants électriques. La réponse غتكون faux. La quatrième phrase: le courant continu circule à l'extérieur de la pile de la borne positive vers la borne négative. التيار المستمر، التيار الكهربائي المستمر ينتقل خارج المولد من القطب الموجب نحو القطب السالب. بطبيعة الحال صحيح. لا ريبونس غتكون فغي. القطب الموجب من القطب السالب كيكون التيار الكهربائي من القطب الموجب نحو القطب السائر خارج المولد. La dernière phrase: l'interrupteur sert à fermer et à ouvrir le circuit électrique. قاطع التيار الدور ديالو أنه كيفتح لينا أو كيغلق لينا الدارة الكهربائية. وبالتالي الجواب غيكون فغي، لأن الدور قاطع التيار أو فتح وغلق أو غلق الدارة الكهربائية. question 2. السؤال الثاني: relié par des flèches les bonnes réponses. نديرو سلبسان. dans un circuit ouvert، في دارة كهربائية مفتوحة. dans un circuit fermé، غتكون في دارة كهربائية مغلقة. عندنا l'interrupteur est fermé، le courant électrique circule، قاطع التيار مغلق. le courant électrique circule، التيار الكهربائي يتحرك أو ينتقل. l'interrupteur est ouvert، قاطع التيار مفتوح. il n'y a pas de courant électrique، ليس هناك تيار كهربائي. نبداو نجاوب. l'interrupteur est fermé، لكان قاطع التيار مغلق، فين غيكون؟ في لو سيركوي اوفير ou bien le circuit fermé؟ طبيعة الحال لو سيركوي fermé. le courant électrique circule، le courant électrique circule dans un circuit ouvert ou bien dans un circuit fermé؟ إذا كان التيار الكهربائي كينتقل ضروري خاص تكون الدارة الكهربائية مغلقة، وبالتالي الجواب هو لو سيركوي fermé. Le troisième choix: l'interrupteur est ouvert، قاطع التيار مفتوح. قاطع التيار مفتوح طبيعة الحال غيكون dans un circuit ouvert، في دار كهربائية مفتوحة. il n'y a pas de courant électrique، إلا كانت الدار الكهربائية مغلقة كيكون تيار كهربائي، وبالتالي مثلا لا لومب غتشعل. إلا كان التيار الكهربائي ما كاينش، لا لومب خاصها تطفى. باش لا لومب تطفى خاص تكون لو سيركوي اوفير، بمعنى لانتيريبتور خاص يكون مفتوح، وبالتالي غيكون dans un circuit ouvert il n'y a pas de courant électrique. نشوف دابا question 3. compléter les phrases par les mots suivants. عندنا لو كيلو et le plomb هما مربطي المصباح. dérivation يعني على التوازي. la boucle هي حلقة. serré هي التوالي. différents مختلفين. شو la première phrase: dans un circuit électrique en série، في دارة كهربائية على التوالي. les dipôles sont dans une même، كيكونوا في نفس الحلقة، في واحد التيار في واحد الدار كهربائية على التوالي.
هادوك الأجهزة الكهربائية اللي كيكونوا هادوك لي ديبول لي زيليمون دان سيركوي إلكتريك أون سيري كيكونوا كيشكلوا ليا حلقة واحدة. دونك الجواب غيكون هنايا sont dans une même boucle. La deuxième phrase, si le nombre de lampes augmente dans le montage en, leur brillance diminue. إذا كان عدد المصابيح يزداد في واحد التركيب معين بطبيعة الحال إما تركيب على التوالي أو تركيب على التوازي en dérivation ou bien en série. leur brillance diminue إضاءة هذه المصابيح تقل أو لا تصبح ضعيفة. يمكن تكون الإضاءة ضعيفة إذا كان التركيب على التوالي وبالتالي الجواب غيكون en série. Donc la troisième phrase, les bornes d'un générateur de courant électrique continu sont. هاد لي bornes واش بحال sont identiques ou bien sont différents. طبيعة الحال sont différents. عندو la borne positive la borne négative. Le générateur عندو deux bornes positive et négative وراهم مختلفين donc sont différents. نمشيو لآخر phrase, la dernière phrase. La lampe possède deux bornes qui s'appellent le et le. Les bornes de la lampe. عندنا le premier borne كنسميوه le kilo, le deuxième borne كنسميوها la deuxième borne كنسميوها le plomb. Donc le kilo et le plomb. بالتالي كنكونوا سالينا التمرين رقم 1. دابا ندوزو للتمرين رقم 2. On considère les montages électriques A et B suivants. Donc عندنا هذا هو le montage A fait une pile et deux lampes. La même chose pour le montage B. عندنا la pile وعندنا deux lampes. Donc question 1, schématiser le montage A et le montage B. Donc غنحاول نرجعوا هذا لو مونتاج اللي هو اون ريال اللي هو الشكل ديالو الحقيقي هو هذا نحاول نرجعوا على شكل تبيانه على شكل شيما. دونك السؤال رقم 1 شيما 1 نديرو في هذا الاتجاه هنا نديرو عريضه ونديرو شيما 2. دونك نرسمو شيما 1 هنا ونرسمو شيما 2 هنا. اول حاجه تركز معايا الله يرضي على ولدي دائما ملي كنبغي ندير الرسم او لا شيماتيزاسيون دان سيركوي الكتريك اول حاجه خاصنا نعرف les éléments de circuit. شحال هما les éléments de circuit عندنا la pile de lampe et les fils de connexion. اول حاجه la pile. quel est le symbole de la pile? le symbole de la pile هو هذا فوالا في لا بون بوزيتيف لا بون نيجاتيف. لا لامب الاولى والثانيه ها لا لامب الاولى ها لا لامب الثانيه. علاش درتهم بهذا الترتيب؟ كاين لا بيل تحت فوق منها لا لامب الاولى فوق منها لا لامب الثانيه نفس الترتيب اللي عندي هنايا. لوردر اللي عندي في المونتاج هو اللي حافظت عليه هنا. ابري كنشوف دابا غنمشي نشوف لي فيل دو كونيكسيون. لاحظ معايا الا بديت هاد لو فيل نوار هنا هاد الخيط اللي كحل هاد السلك الاسود عندي الاول من البوله الاولى للبوله الثانيه والثاني من البوله الثانيه للبوله لابيل. نفس العمليه غندير واحد هنا وغندير واحد هنا صافي. دونك هاد الاول هو هذا. طبيعه الحال ما غنديروش بحال هذا يكون قوس يكون عباره عن مستقيم عمودي ومستقيم افقي الاول الثاني الثالث. دونك هذا راه غير سلك واحد متفقين. نديرو السلك الثاني هو هذا. دونك لو دوزيام فيل لو فيل 1 اي لو فيل 2. الا جينا عاوتاني هاد لا دوزيام بور دو لا بيل القطب الثاني او المربط الثاني ديال لا بيل عندها واحد السلك هنا وسلك هنا لو فيل 1 لو فيل 2. هنا نفس العمليه نديرو لو فيل 1 ونديرو لو فيل 2 فوالا. لو فيل 1 ها هو لو فيل 2 هو هذا وبالتالي نكونو سالينا لا شيماتيزاسيون دو مونتاج رسمنا درنا لو شيما دو مونتاج دابا ندوزو للمونتاج بي حتى هو نحافظ على الترتيب. عندي لا بيل وعندي دو لامب ها لا بيل هي في بلاصه الفوق دو لامب كاينين بجوجهم لتحت ها هما لا بروميير لامب لا دوزيام لامب. من بعد كنشوف لي فيل دو كونيكسيون عندي ها هو احمر الثاني هو هذا والثالث هو هذا. دونك غنحسب الاول ها هو فين هو. هاد ثلاث مستقيمات اللي درت هنايا راه غير خيط واحد هذا ما كيتسمىش ثلاث الخيوط غير هو داير باش كنديرو اشكال مستقيمات. نجيو عاوتاني هنا عندنا لو دوزيام فيل هو فين هو. تروازيام غيكون هو هذا غيكون هنا فوالا هو هذا. حتى هنا غنكونو سالينا لو شيما دو مونتاج بي. دونك دابا ندوزو للسؤال الثاني. كومون سون مونتي لي دو لامب A et B dans le montage A et dans le montage B. إلا لاحظنا قال كيفاش مركبين هاد لي دو لامب سوا نقولو لي لامب دو لو مونتاج A مونتي اون سيري او لا مونتي اون ديريفاسيون. نفس العمليه بالنسبه للبي. باش كنعرف هاد المساله بلو نومبر دي بوكل. شحال كاينه من بوكل هنايا شحال كاين من حلقه. كاين الحلقه الاولى هي فين هي فوالا الحلقه الاولى هي فين هي الحلقه الثانيه هي فين هي. دونك هنايا عندي دو بورن عفوا دو بوكل. هنا عندي دو بوكل. دونك هاد لو مونتاج راه اون ديريفاسيون. الا جينا لو مونتاج بي عندنا غير ان سول بوكل ها هي فين هي عندنا حلقه واحده يا هادي. كاين الطريقه الثانيه باش تعرف شحال من حلقه. تخيل انت مثلا عندك هنا فهاد لو مونتاج مثلا لو مونتاج تخيل هاد لي لومب ما كاينينش وهاد لابيل ما كايناش في بلاصتهم غير خيوطه.
دونك شحال يكون عندك من دائرة، شحال من مربع، تلقى جوج مربعات. دونك عندك دو بوكل. دونك لو مونتاج ا اون ديريفاسيون. تخيل عاوتاني في لو مونتاج بي، هاد لا بيل وهاد لي دو لومب هادو، هاد الاولى هاد الثانية، تخيلهم ما كاينينش، في بلاصتهم كاين غير خيوطة. شحال عندك من مربع؟ عندك مربع واحد. دونك عندنا غير اون سول بوكل. كان عندنا اون سول بوكل، دونك لو مونتاج بي راه اون سيري على التوالي. دونك نمشيو للجواب. Donc, le montage A, dans le montage A, les lampes sont montées en dérivation. بمعنى en parallèle على التوازي. إلا جينا le montage B, dans le montage B, les lampes sont montées en série على التوالي كيف ما قلنا قبل، حيت عندنا غير حلقة واحدة. دابا نمشيو لكيسيون 3. كيسيون 3، السؤال الثاني سالينا معاه. Qu'est-ce que passe-t-il si on divise une lampe dans chaque circuit؟ دونك شنو غيوقع إلا حيدنا في المونتاج ا، حيدنا واحد البوله، حيدناها، شنو غيوقع البوله الثانيه؟ وفي المونتاج بي نفس العمليه، حيدنا واحد البوله، خسرناها، حيدناها، شنو غيوقع البوله الثانيه؟ لاحظ معايا هاد لو مونتاج اللي عندنا هنا اللي هو لو مونتاج ا، الا حيدت لي هاد لا لومب، حيدتها، شنو غيبقى؟ لو سيركوي غيبقى فيغمي، هذا كله غيبقى مسدود. مادام غيبقى مسدود، دونك البوله الثانيه غتشعل، غتبقى شاعله. الا جينا لو مونتاج بي، حيدت لي هاد لا لومب، ها هي فين هي، حيدناها، تخيلها ما كايناش، هاد لارمب كلها ما كايناش. واش هادو سيركوي غيكون فيرمي ولا اوفير؟ غيكون اوفير، مفتوح. الا كان اوفير، البوله الثانيه ما غتشعلش، غتبقى طافيه، غتطفى. وبالتالي الجواب اللي غنكتبو هنايا دون لو مونتاج ا، سي اون ديفيز اون لامب، لوطخ لامب ريست الي، ما كتبقى شاعله. دون لو مونتاج بي، سي اون ديفيز اون لامب، لو سيركوي دوفيان اوفير، وبالتالي دونك l'autre lampe ne fonctionne pas, ما تخدمش. Voilà, si on divise une lampe dans le montage A, l'autre lampe reste allumée. Si on divise une lampe dans le montage B, l'autre lampe ne fonctionne pas. ما تخدمش، ما تطفى. هادشي اللي كاين. دونك ندوزو للسؤال 4. Dans quel montage A ou B, في أي montage A ou B, on introduit un interrupteur pour commander dans une seule lampe seulement schématiser ce montage. دونك في أي شكل، في أي تركيب واش A ولا B اللي ممكن نزيد واحد الانتريبتور، واحد القاطع التيار، باش نتحكمو في بولة واحدة، يعني في بولة واحدة نطفيها ولا نشعلها كما بغيت. متفقين؟ وقال لك من بعد رسم هاد التبيانة الجديدة ولا هاد لو مونتاج اللي غنرسم، اللي غنزيد فيه هاد الانتريبتور، رسمو ليا. دونك السؤال 4. في نظركم دابا نتوما نختار الشيما أو الشيما بي، فين ممكن نزيد، فين ممكن نزيد الانتريبتور؟ إلا زدت الانتريبتور هنا غنتحكم في هادو بجوج. إلا كان الانتريبتور فيغمي هادو جوج غيشعلو، كان الانتريبتور اوفير جوجهم غيطفاو. أنا باغي نتحكم غير في وحدة، يعني لا غنختار شيما بي. علاش؟ إلا درت انتريبتور هنا، حليتو كتطفى هادي كتبقى شاعلة، هادي ديما شاعلة. سديتو، هادي كتشعل، هادي ديجا شاعلة ما كنتحكمش فيها. واضحة الفكرة؟ دونك الجواب غيكون dans quel montage on introduit un interrupteur. Donc on introduit un interrupteur dans le montage A. وهذا الجواب. donc on introduit l'interrupteur dans le montage A. غنزيدو هاد الانتريبتور اللي هو القاطع التيار في المونتاج A. دابا نشوفو الشيما. السؤال الثاني قال لك هنايا شيماتيزي سو مونتاج، خاصنا نرسمو ليه هاد المونتاج. نرجعو نحطو الشيما A ديالنا. دونك الشيما A افيك الانتريبتور، هادي سون انتريبتور، غنزيد الانتريبتور. شنو هو الشكل ديال الانتريبتور؟ لو سامبل دو الانتريبتور هو هذا. عندنا انتريبتور اوفير، وهنا عندي انتريبتور فيرمي. مزيان. الا كنت انا باغي نتحكم في هاد لا لومب اللي هنا، نطفيها ونشعلها كما بغيت، الانتريبتور غنجيبو هنا، نحطو هنا بحال هكا، ها هو فين هو. دونك الا كان هذا مفتوح، دونك هادي راه طافيه. الا كان الا درت ركب هاد الانتريبتور فيرمي هنايا، هادي راه غادي تشعل. وقدر نركب عاوتاني الانتريبتور هنا. متفقين؟ فما بغيت انا، وقالك دير غير واحد. دونك نتخلى على واحد نحيدو، هذا حيدتو، ونخلي الجواب غير هنا. هذا هو الشيما ديالنا. حاجه نسيتها قبيل. دونك نسيت واحد الحاجه في السؤال رقم 1 ما وريتهاش لكم قبيل. انا غنرجع دابا نقادوها ونكمل التمرين ديالنا. دونك الا رجعنا باللور بحال هكا، فوالا. دونك هذا هو السؤال الاول، جاوبنا بهذه الطريقه، ياك لا عقلتو؟ دونك فوالا، حتى هنا مزيان، حتى هنا كلشي هو هذاك. حاجه نسينا قبيل هي كالتالي. هاد لا لومب واش غتكون شاعله ولا طافيه؟ غتكون شاعله، وبالتالي انت خاصك تلونها بالصفر من الداخل، اولا ما بديتش تلونها، غدير غير بالقلم ديالك 3 شرطات من الفوق بحال هكا، بحال هكا، و3 شرطات من التحت حتى هنا كذلك ومثال. لا لومب اللي شاعله كدير ليها 3 شرطات، اولا تلونها بالصفر من الداخل، تلونها من الداخل بالصفر. دونك لا دوزيام لومب هي شاعله، خاص ندير لها الشريطات ديالها، وحتى هنا نفس العمليه. فوالا، هادي نسيتها قبيل. نفس العمليه هنايا. الا جيتي هنا
هي الأولى الثانية الثالثة. علاش؟ حيت لي لومب سون ألومي. بوركوا؟ باسكو لو سيركوي اي فيرمي. حيتاش التيار عفوا حيتاش الدار الكهربائية مغلقة، وبالتالي خاصني نشعلهم. ما بديتش درت 3 شريطات، دير نتايا الملون صفر والأول من الوسط. دونك دابا نرجعو للسؤال الأخير اللي كان عندنا، السؤال 4. دونك شنو قلنا هنا؟ قلنا أنني غنختار غير واحد، ممكن نديرها إما هنا إما هنا، إما ندير لانتيغيبتور هنا. أنا غنختار غير الأول فوقينا نخليه بحال هكا، وبالتالي جاوبنا على السؤال رقم 4. دونك دابا ندوزو للسؤال 5. indiquer le sens de courant par une flèche dans le montage B ou bien dans le circuit B. لو سيركوي بي خاصني نشوف شنو هو اولا فين غيكون هذاك لو كورون ديالي. اول حاجه خاصني نرسم لو سيركوي بي اولا لو مونتاج، لو شيما دو مونتاج بي. فوالا هي هادي لو شيما. شنو قلنا قبيل؟ لو كورون الكتريك سيركيل à partir de la borne positive vers la borne négative. دونك التيار الكهربائي كيخرج من الموجب وكيمشي جهه السالب، دونك خاصو ضروري يخرج من هذا ولا المنحى ديالو. هل هو فين هو هذا؟ غيوصل هنا، غيدوز من هنا مثلا، غيدوز عاوتاني من هنا، غيوصل عاوتاني غيطلع هنايا، وغيرجع في لابور نيجاتيف. هذا هو الجواب ديال السؤال 5. دونك نمشيو للتمرين 6 عفوا 3. Amina veut réaliser un montage électrique pour allumer et atteindre 4 lampes L1, L2, L4 et L5 avec deux interrupteurs K1 et K2, un générateur et des fils de connexion. دونك امينه بغات تسالي واحد مونتاج، واحد التركيب كهربائي باش تشعل وتطفي واحد 4 لي لومب، لا لومب ال واحد ال جوج ال 3 و ال 4. باش شنو غتستعمل باش دير هادشي؟ غتستعمل هاد لي 4 لي لومب اللي عندنا، وغتستعمل دوز انتريبتور K1 و K2، وغتستعمل واحد لو جينيراتور بمعنى واحد لابيل، وغتستعمل لي فيل دو كونيكسيون. السؤال الاول: schématiser le courant le circuit réalisé par Amina dans lequel بحيث L1 et L2 la lampe L1 et L2 vont s'allumer خاصهم يشعلوا، et la lampe L3 et L4 vont s'éteindre خاصهم يطفاو. اول حاجه خاصني باش ندير هاد لو شيما ديالي خاصني نحط ما يسمى بهاد لي زيليمون اللي عندي 4 لومب. دونك لا لومب L1، عندي لا لومب L2، وعندي لا لومب L3 و L4 هما فينا، وعندي ان جينيراتور بمعنى لابيل، ها هي لابيل ديالي، وعندي لي فيل دو كونيكسيون، وعندي لي دوز انتريبتور. الانتريبتور الاول خاص يكون اوفير، والثاني خاص يكون فيرمي. دونك هذا هو K1، هذا K2. انا نسيت مكتبش هنا، تديرو نتوما كتبوها ماشي مشكل. شنو قلنا؟ ركز معايا. لي فيل دو كونيكسيون ما رسمش، راه عباره عن مستقيم اما افقي اما عمودي، قطعه افقيه ولا قطعه عموديه. دونك كيفاش غنرتب هاد لي سات اليمون باش نوصل للمساله تاع L1 L2 يشعلوا، L3 و L4 يطفاو؟ مادام شي غيشعل شي غيطفى، اول حاجه غنتفقوا ان لو مونتاج خاصو يكون اون ديريفاسيون اون باراليل. علاش؟ حيت الا كان اون سيري اما كلشي يشعل اما كلشي غيطفى. انا باغي شي يشعل وشي يطفى، دونك خاصو يكون اون ديريفاسيون. مزيان. من غير يكون اون ديريفاسيون بيان اون باراليل، خاص نعرف شحال كاين من بوكل. انا كنتحكم في كل جوج كل دو لومب في دقه واحده. دونك غنتحكم في هادو في دقه واحده، ونتحكم في هادو في دقه واحده. دونك المونتاج غيكون فيه دو بوكل، جوج الحلقات غيكون بحال هكا. فوالا تكون جوج حلقات، الحلقه الاولى المربع الاول او المستطيل الاول، والمستطيل الثاني وفينا هو. دابا ها راه كنرتبوا هاد لي لومب. اش قلنا حنا L1 و L2 مع بعضياتهم. دونك غنجي غنركب هنايا L1 وغنركب هنايا L2 لهنا مزيان. طبيعة الحال انت كترسم بالمسطره والقلم ديالك باش تلاق تعطيك كدير الميمه. من بعد غنجي نرتب L3 و L4 هنايا. ها L3 ها هي فين هي، لا لومب L4 ها هي فين هي، هنا مزيان. غنجي نشوف لابيل لو جينيراتور ديالي اني ركبته هنا. دونك كلشي هو هذا، بالتالي هادو كلهم غيشعلوا دابا. لا لومب L3 L4 L1 L2. ولكن شنو مطلوب مني انا؟ L1 و L2 هما اللي خاصهم يشعلوا. دونك هادي خاصها تشعل. دونك هاد الانتيغيبتور خاص يكون فيرمي. وفين غنديرو؟ واش غنديرو هنا مثلا؟ لا، غنديرو هنا في هاد البلاصه، اولا في هاد البلاصه اولا في هاد البلاصه اللي بغيتي نتايا، بثلاثه بحال. دونك انا اختاريت نديرو هنا. دونك غندير الانتيغيبتور ديالي غيكون فيرمي هنايا. L3 و L4 مالهم فون سيتاندر، بمعنى خاصهم يطفاو، عفوا خاصهم يطفاو ليا ميبقاوش شاعلين. دونك تكون الانتيغيبتور اوفير وغنركبو هنايا مزيان. دونك شنو كيوقع نورمالمون؟ دونك هنا لو كورون الكتريك غيكون جاي ولا غيتقسم على جوج، يعطيني تيار كهربائي هنا وتيار كهربائي هنا. هنا ما يدخلش تيار كهربائي. علاش؟ حيت لو سيركوي غيكون هنا في هاد لابونش غيكون محلول.
الا كان محلول مكانش تيار كهربائي، وبالتالي هادو غيبقاو طافيين. هنا لا، هنا غيدوز كامل، ما يتنقص منه والو، وغيدوز غيعطيني لا لومب ال 1 و ال 2 غيشعلو ليا، غيولو مضويين، وغيرجع في حالاتو، وغيدخل من لابوغ النيجاتيف. هادشي اللي كاين في السؤال رقم واحد. دونك حتى هنا مزيان. إلا مشينا للسؤال رقم جوج. Combien de fils de connexion a utilisé Amina pour réaliser ce montage. دونك أمينة شحال دارت من خيط ديال التوصيل، شحال دارت من سلك من أسلاك التوصيل باش تصاوبين هاد المونتاج. دونك لاحظ معايا، كناخد لابوغ ديال لو بروميي إليمون اللي هو عندنا هنا في هاد الحالة هو لابي. غنبدا من هنا حتى لهنا وغنحبس. هاهي فين هي؟ هنا. فوالا. دونك هذا كامل عبارة عن سلك واحد. السلك التاني غيكون في هاد لابوغ لهنا. كنبدا من المربط الأول حتى للمربط ديال التاني. غنجي عاوتاني من هنا لهنا. هنا كاين واحد السلك خر. عاد عاوتاني من هنا لهنا كاين سلك. هي هو فين هو حتى لهنا حتى لهنا. فوالا. من هنا لهنا كاين سلك. هنا نيت كاين واحد السليك صغير، وهنا كاين سلك آخر هو من بعدي. مزيان. وهنا سلك آخر. جينا نحسبهم. من هنا هنا واحد، من هنا هنا جوج، ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة، سبعة، تمنية. دوك عندنا 8 سلوكة. واضحة الفكرة؟ مادام عندي 8 لي فيل دو كونيكسيون، الجواب غيكون هو كالتالي: أمينة utilisé 8 fils de connexion pour réaliser ce montage. هادشي اللي كان. دونك pour réaliser ce montage أمينة a utilisé 8 fils de connexion. هادشي اللي كان. وبالتالي سالينا الامتحان ديالنا، أو النموذج ديال الامتحان الأول بالنسبة للمستوى الأولى إعدادي مسلك دولي. يلا أديوس، تحياتي، نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.